التغيير قيمة أساسية من قيم النهضة الحسينية، وقد بيّنها الإمام الحسين سلام الله عليه في إحدى خطبه حينما خطب بجيش الحر ابن يزيد الرياحي. قال الإمام الحسين سلام الله عليه: يا أيها الناس، إن رسول الله صلى الله عليه وآله قال: من رأى منكم سلطانا جائرا مستحلا لحرام الله ناكثا لعهده مخالفا لسنة رسول الله صلى الله عليه وآله يعمل بعباده بالإثم والعدوان فلم يغير عليه بفعل ولا قول كان حقا على الله أن يدخله مدخله، ألا وأن هؤلاء قد لزموا طاعة الشيطان وتركوا طاعة الرحمن، واستأثروا بالفيء وحرموا حلال الله وأحلوا حرامه واستأثروا بالفيء. ومن ثم الإمام سلام الله عليه قال: وأنا أحق من غير. في هذه الخطبة للإمام سلام الله عليه مجموعة من الدلالات. الدلالة الأولى بيان منطلق الثورة. الإمام سلام الله عليه في بداية الخطبة بيّن أنه منطلق الثورة هو مبني على أساس التكليف الإلهي، يعني ثورة الإمام الحسين أو نهضة الإمام الحسين سلام الله عليه منطلقها على أساس حديث رسول الله صلى الله عليه وآله، وعلى أساس التكليف الإلهي، لأن هناك شبهة أنه الإمام الحسين عليه السلام شق عصا المسلمين، وأن الإمام الحسين عليه السلام خرج من أجل أطماع شخصية. لذلك الإمام عليه السلام بيّن بوضوح، قال رسول الله صلى الله عليه وآله: من رأى سلطانا جائرا. إذن الإمام الحسين عليه السلام في بداية الخطبة بيّن المنطلقات الأساسية للخطبة، وهي التكليف الإلهي.